يا صباح الفل على حبايبي الحلوين. انا النهارده متنكره بوش الارنوب عشان القصه النهارده فيها ارنوب وفيها الولد الشقي. ارنوب يا حبايبي كان في غابه لوحده، وكان طول عمره بيحب الوحده، متوحد من كل الناس، ما كانش بيحب حد خالص خالص خالص. فالولد الشقي دوت كان ساكن قرب الغابه، فراح لقى أرنوب مستخبي ورا الشجرة. راح الولد الشقي دوت اصطاده وقال له أخيرا لقيت حاجة ألعب بيها، تعالالي هنا. راح أرنوب قاعد يقول له أنا سايب الدنيا كلها، سيبني في حالي، أنا مش عايز أعرف حد خالص خالص، ابعد عني، انت عيل بايخ قوي. راح له بقى كده. راح للأسف يا حبايبي الولد الشقي دوت قاعد يضرب في أرنوب كتير كتير كتير. راحت جت ارنبه حلوه وبيضه، شكلها حلو قوي قوي قوي، قالت له انت ايه اللي بتعمله دوت، اوعى سيبه اوعى سيبه. قال لها لا، انت مالك انت، ده هو رد عليا ولازم اضربه. ارنبه ديت يا حبايبي شافته بالصدفه وهي بتتمشى في الغابه، وقالت له ايه ده، ده انت ارنوب المتوحد اللي بتخاف من اي حاجه وطول عمرك لوحدك. قال لها انت مالك انت، انا مش بحبك، ابعدوا عني، وانت يا ولد انت سيبني في حالي، انت عمال تضرب فيا سيبني في حالي. راح الولد قال له مش هسيبك. راحت الارنبه ضربته، كانت قويه شويه، ضربته. راح الولد مش بعيد، راح قال لها ياه، هو انا شتمتك وانت لسه بردك بتتحبي ليا، افرزي الولد ده ضربك. قالت له لا يا حبيبي ما تقلقش. قال لها ايه حبيبك، انت طيبه قوي، انا ما كنتش اعرف كده، كنت بحسبكم كلكم وحشين، انا لازم ارجع معاكم في الغابه اللي فيها ارانب كتير. قالت له يا ريت يا ارنوب. قال لها بس بشرط تتجوزيني. قالت له بجد يا ارنوب، توتا توتا، وخلصت الحدوته وجابوا ارانب كتير وفضلوا في الغابه بتاعتهم، وارنوب بقى بيحب الارانب كلها وبقى مبسوط منهم كتير كتير. باي باي، معاكم قبل عبير، اوعوا تنسوا الاشتراك واللايك، هجيلكم في حلقه جديده. باي حبايبي.